مع الدخلة ديال السوق بانوا لي هاد الرشمات الزوينين ديال الحنة ورخاص، وهنايا كيبيعوا الطعرجات بمناسبة عاشوراء. عرفتوا واحد الاجواء، يا سلام يا سلام. شوفوا هنايا الطعرجات صغار. شوفوا الرزازه، هذه فيها 10، هذه فيها 10، 30 درهم، وهذه بالكيلو. هذه قال لي شي 60، لا اكثر من 60 درهم، المهم 20 درهم الكيلو. خديت سفينجة وبريريد ديال اتاي. خديت نص رابعه ديال الكفتة. وبغيتك الربح المرضية، الله يفاجئ عليك، الله يخلي لك على الميمه وهاد العواشر. امين. خذي هاد الدعوة هذه. امين. الله يفرحك فيها. امين يا رب. الله يجعل ربي يسخر لك. امين. الله يخلي لكم صحيحتكم. سيري الله يحفظك الوالدين، تنطيحوا من الناس المزيانين. سيري الله يسهل عليك. سمحوا لينا هذه الحلقة. تعالى. ابدا نمشي. لا سلم، هذا هذا. انا هنا عندنا دابا جيت رحبه الدجاج. جيت رحبس الدجاج. رحبه الدجاج عند بورنا. ها انتم هاد الصينيات هادو اللي كنت خديت، اللي كنتو شفتو عندي، ها هما عند هاد السيد هذا. الورد، مول الورد. مول الورد، ها انتم. ورد الديكورات. هادو راه خديتها 260. خديت الكرعين ب 50 درهم الكراعه. هذا شي حاجة زوينة. والتمر خديته 20 درهم الكيلو وزوين. باين. فين غادي نلقاو؟ شوف طاباش المهرس. خديت الحامض ب 160. كنبان بحال الافلام ديال الرعب حيت دايرين بيشان في الحمر. تحية خويا عز الدين الدكالي، الله يحفظك. تبان. احسن من العصير. احسن من العصير في السوق ديال تماره. شوفوا هاد الخوخ قديداش داش، ولكن تيكون حلو وزوين، داير 10 دراهم الكيلو. وخديت المشماش ب 300 الكيلو، وخديت العنب هذا الخضر ب 260 والكحل ب 10 دراهم، والبرقوق 15 درهم، وخديت منونه ب 10 دراهم. وفاش كنت خارجه من السوق بان لي هاد مول ال glace وانا ناخذ ب5 دراهم وبنين ما شاء الله.